المتتبعين ديالي والمتتبعات ديالي العزاز عليا، اللي تنحماق عليكم، اللي ديما في جنبي وتنحس بكم تتبغيوني كما انا تنبغيكم. شكرا لكم بزاف على كل ما تتعطيوني، والناس اللي غيجيونا جداد تنقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا، وتنتمناو تستافدوا معايا في لاشين ديالي. واي سؤال بيان سور فانا مستعده نجاوب عليه. حطوا لي لي كومونتير وانا معكم ديما، واني راه الاشاره ديالكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد الحاجه اللي تنفهم فيها مزيان واللي سولوني عليها بزاف الناس، وكل شيء كان صحابي وصحاباتي تيسولوني باش نجاوبهم على دي كيسيون في الدومين اللي تنفهم فيه، في الحوايج اللي تنفهم فيه. وقلت لهم تنوعدكم ندير لكم واحد لا فيديو باش نقدر نشرح لكم لي ديتاي ديال الخدمه وديال شنو خصنا نديرو وديال كل شيء اللي تيخص لي باك. دونك الناس اللي باغيين يعرفوا اي سؤال على لي باك، على النوع ديالو، على كل حاجه، فانا مستعده نشرحها لهم ومستعده نوجههم حتى عند الطبيب اللي خصهم يمشيو عنده. دونك سيرتو الناس ديال مراكش دونك تنقول لكم على لي باغ ونقول لكم النوع ديالهم ونقول لكم كل حاجه وشنو المزيان فيها وشنو اللي ما مزيانش فيها. فاليوم غنهضر لكم على لي باغ والانواع ديالهم. لي باغ اللي كاينين هما لي باغ الميتال. اول حاجه كاينين لي باغ. بدا قبل ما تنهضروا على لي باغ فضروري تيخصنا نديروا واحد لو بيلون اللي فيه لي راديو وفيه لا كونسلطاسيون وفيه لي زومبرانت، باش الطبيب ديالنا يقدر يعرف السنان ديالنا شنو فيهم، يقدر يشوف واش كاين دي سنان اللي ما نازلينش، يعني سنان لي دون انكلوز ولا ما كاينينش. حيت بزاف الناس تنشوفهم تيديروا لي باك بلا ما تيديروا للباسيون ديالهم لي راديو. هادشي ماشي مزيان، لانه خصو ضروري يدير لي راديو باش يعرف كل حاجه شنو فيها، باش يعرف السنان اللي كاينين والسنان اللي ما كاينينش. ماشي حتى نساليو لانينيومون ديالنا عاد نبقاو نقلبوا ونقولوا علاش هذه ما خرجاتش ولا علاش هذه ما كايناش ولا هذه تزحمت. دونك من الاول خصنا نديروا لو بيلون ديالنا. هادشي تنقول لكم باش نتوما تكونوا عارفين شنو تيدار، شنو لي زيتاب اللي تيدوز منها المريض قبل ما تيدير لي باك. دونك من بعد ما تنديروا هاد لي باك، هاد البيلون باردون، تنصيفطوا لو باسيون الدونتيست. بيان سور الا كانوا عنده لي سوان، يعني الا كانوا عنده السوسات فضروري يمشي يداويهم عاد تنقدو نبداو لي باك. كاينين الناس اللي ما تيديروش لي سوان تيمشيو يديروا ديريكتومون لي باك، وهادشي حتى هو ماشي مزيان، لان اصلا لي باك فاش يداروا فتيخصك تحك مزيان، تيخص ما يكونش السوسه باش تهتم بسنان اكثر. ولكن الا كانت السوسه قبل وما درتيش واحد ما درتيش نيطواياج، ما درتيش ما داويتيش السوسه، فتيبقى المشكل وتيتزاد مع لي باك. دونك من الاحسن قبل ما تنديروا لي باك تنديروا لي سوان. دونك هذه حاجه اخرى. من بعد ما تنكملوا مع لو دونتيست عاد تنجيو عند لورتودونتيست. لورتودونتيست ماشي لو دونتيست، لو دونتيست يدير لنا لي سوان. لورتودونتيست هو تقويم الاسنان، اخصائي في تقويم الاسنان وعوجاج الاسنان. هاد لورتودونتيست هو اللي تيركب لينا لي باك، حيت لا سبيسياليتي ديالو هي هادي. الدونتيست تيدير لنا غير لي سوان ولا شيروجي، يعني الا كانت شي درسه غتحيد، الا كان شي مشكل مي لي باك متخصص لورتودونتيست. دونك منين تنديروا هاد لي سوان تنرجعوا عند لورتودونتيست باش تيركب لنا لي باك. قبل ما تيركب لنا لي باك بيان سور تيسولنا على شنو لي باك اللي غادي نختاروا، تيوريوهم لينا وتيورينا كل حاجه وشنو المنافع ديالها وشنو الاضرار ديالها، وعاد تيمكن لينا حنا نختاروا على حساب بيان سور الفلوس ديالنا، على حساب الاستطاعه ديالنا. ولكن اللي مهم هو انهم كاع هاد النوع لي باك كلهم عندهم الميم ريزولطا، هذا هو المهم. دونك منين تنديروا منين تنمشيو عند لورتودونتيست فهو تيورينا لي باك. كاينين لي باك اون ميتال، يعني لي باك الكغي اللي تتشوفوا يديروا الناس بزاف، وكاينين لي باك اون سيراميك، وكاين لي باك على الانتيريور، كاينين وكاين الانفيزالاين.
هاد الانفيزالاين هما دوك لي كوتير اللي دابا كاينين جات غنهضر عليهم من بعد. دونك بالنسبه لي باك ميتال هما لي باك قلت لكم اللي هما كغي، حتى هما راهم مزيانين ولكن تيخص الحكام مزيان. وهاد لي باك ميتال هما اللي تنقدو نبدلو ليهم هادوك لي زيلاستيك اون كولور. دونك كل مره تنقدو شاك موا تنقدو منين نمشيو عند لورتودونتيست فهو ملي تيزير لينا يقدر يبدل لينا هادوك لي زيلاستيك اون كولور. بالنسبه لي باك سيراميك فتيكونوا ترانسبارون. دونك هادوك لي باك ما تيكونوش تيبانوا ولكن تيكون باين كو لو فيل اللي دايز، هما ما تيكونوش يبانوا في الفم. دونك هما زوينين بزاف حتى في الحكان فهما مزيانين وكاينين فيهم بيان سور حتى هما لي مارك لانهم كاينين اللي تيصفاروا وكاينين اللي تيبقاو ترانسبارون. هادشي كامل نتوما اللي غتسولوا عليه لورتودونتيست ديالكم. حاجه اخرى كاينين لي باك ا لانتيريور دي دون. هاد لي باك لي ا لانتيريور دي دون سي دي باك كاينين ديال الذهب وكاينين ديال الميتال ولكن بجوجهم عندهم ميم ريزولطا، غير الناس كل واحد تيختار شنو الحاجه اللي في الاستطاعه ديالو واللي قدر عليها حتى في الفلوس ديالو وبيان سور اللي هو مرتاح بها. حيت كاينين الناس اللي ما تيبغيوش يديروا لي باك من على برا وتيديروهم من الداخل. هذه حاجه كاين انفيزالاين. دونك الانفيزالاين هما واحد لي غوتيير اللي انا تيعجبوني بزاف واللي هما اخر ما كاين دابا. وهاد لي غوتيير ترانسبارون يعني تنديروهم وما تيبانوش نهائيا او ميم طون تيتفو السنان وتيتقادو تيتالينيو كيف ما حنا بغيناهم. دونك هاد الانفيزالاين انا بدا معجبه به. تبارك الله على الناس اللي اكتشفوه، تبارك الله على الناس اللي تيخدموه. اللي خصكم تعرفوا انه ما تيتصايبش هنا في المغرب، فبزاف الناس تيسحبهم ان انفيزالاين كاينه لا سوسيتي في المغرب ولكن لا سوسيتي ما كايناش في المغرب. كاين غير لو بريزونطون ديالهم اللي تياخذ الخدامي وتيصيفطهم ليهم، ولكن في المغرب ما تيتصايبوش. كاينين دوطخ مارك اللي كاينين في المغرب ولكن ماشي الانفيزالاين اللي معروفه في العالم. هاد الانفيزالاين فاش نصيفطوها ليهم فهما تيرجعوا لك الخدمه كامله. الريزولطا نقول لكم زعما شنو الريزولطا اللي غنوصلوا ليها وتيصيفطوا لكم لي ديتاي ديال هذيك لو تريتمون. اللي خصكم تعرفوا اكثر هو ان المده ديال الانفيزالاين تتكون قل من المده الا درتي لي باك، يعني ليفيكاسيتي ديالها اكثر. يعني الناس اللي ما تيبغيوش يبانوا لي باك والناس اللي تيكونوا زربانين باش يتالينيو السنان ديالهم فمن الاحسن يديروا هاد لانفيزالاين. هو شويه غالي ولكن الي بيان و افيكاس. دونك هاد انفيزالاين منين تنصيفطو كما قلت لكم الخدمه ليهم فهما تيقادوهم على حساب تيقادوا يعني لو تريتمون كامله ديال هذيك المده ديال مثلا 6 شهور ولا ديال عام. تيقادوا لك لو تريتمون وتيصيفطوا لك باغ انترنيت الريزولطا اللي غتوصل بها وبيان سور تيجي لو باسيون تفاليدي معاه لو ريزولطا عاد تيقدوا يصيفطوا لك الخدمه. يعني تتكون انت مقتنع بالريزولطا اللي غادي تكون. وهذه حاجه زوينه بزاف. يعني شي واحد اللي تياخذ سنانك وتيقول لك ها فين غادي توصل وها هما لي زيتاب اللي غدوز منهم وها هي الريزولطا اللي غتوصل ليها فشي حاجه زوينه وتتشوف الريزولطا تتعجبك. راه وافقتي ما تتعجبك يعني ما تتفاليديش ولكن لو بليبار فتيفاليديو لانها تتكون توب. هذه حاجه. دونك ملي تتصيفطها فتتجلس شويه المده تتكون طويله باش تيرجعوا لك بيان سور الخدمه ديالك تقريبا 2 موا تيرجعوا الخدمه ديالك وصافي وتتكون عندك الخدمه كامله. بيان سور تتبقى عند لورتودونتيست لانه تيبقى يدير لك دي كونترول. بالنسبه للناس اللي يجيو تيكونوا ماشي مثلا الناس في مراكش ولكن ما تيكونوش الخدمه ديالهم ماشي في مراكش، مثلا تيجيو كو لي ويكاند ولا تيجيو واحد على 2 موا ولا 3 موا فتيمكن ليهم ياخذوا الخدمه ديالهم نتاع 2 موا 3 موا يعني هادوك لي غوتيير ويبداو يبدلوهم لراسهم عاد من بعد
يرجعوا عند لورتودونتيست ديالهم في الوقت اللي مناسبهم، في الوقت اللي يمكن ليهم بيان سور، باش يعطيهم يدير لهم لو كونترول لونتروتيان، ومن بعد يعطيهم الخدمه اللي من بعد ديال 2 و 3 موا. سا ديبون هما شحال ما غيكونوش في مراكش. مثلا انا شبغل على مراكش لانني انا في مراكش، يعني انا تنعرف اللي تيصايب، تنعرف شنو خصو يدار وكلشي. يعني نقدر ديك الساعه اللي عنده شي سؤال، اللي بغى لورتودونتيست اللي انا تنعرف، اللي بغى الخدمه تكون مزيانه، فانا نقدر نوجهه فين يمشي. ميم لي دونتيست اللي بغى اي استفسار، فانا راه الاشاره ديالو في اي سؤال بغاها، سواء في هادشي اللي قلت، سواء اي حاجه عندها علاقه بالسنان. دونك بالصحه اون جينيرال، من السنان سيرتو. شنو غنقول لكم اخر؟ دونك هادشي اللي كاين كما قلت لكم، لي باك ميتال، سيراميك، لي انفيزالاين ولي باك على الانتيريور. فهادو هما اللي كاينين، هادو هما لي شوا اللي كاينين اللي نقدروا نختاروا الا بغينا نديروا لي باك. عاد كاينين بالنسبه لي زونفون هادوك دوك لي زاباراي اللي تيوسعوا لنا لا مشوار باش يقدروا ينزلوا السنان في البلايص ديالهم، حيت كاينين وليدات اللي تيكون لا مشوار ديالهم صغير وبالتالي ما تيقدروش ينزلوا السنان في البلايص ديالهم. تنقولوا حنا راه مازال عليهم الحال، تنخليهم حتى تيكبروا، من بعد تيبقى مشكل في لا مشوار، تيخصهم اوبيراسيون ولا تياخذ الوقت باش يوسع. مي راه كاين الحل، هو هاد واحد لي زاباراي اللي كاينين قلت لكم على الانتيريور، اللي تيوسعوا لنا الفك ديالو قبل ما تينزلوا السنان. سكيلفي تينزلوا السنان في الوقت ديالهم، في البلايص ديالهم، تيلقاو البلاصه ديالهم، ما تيكون عندنا حتى شي مشكل باش ينزلوا السنان. والحمد لله العلم تطور، كل شيء موجود. خصنا غير نعرفوا كل حاجه لاش تصلح، نفهموا مزيان. وهذا هو المبتغى، هو اننا ما نبقاوش نقولوا لا باك صافي راه كاين باك وحدين، ولا راه كاين هادي. خصنا نفهموا، خصنا نعرفوا، عاد نقدروا نديروا. ولا تنقولوا راه وليد صغير، لا ما عندنا ما نديروا ليه، راه باقي صغير، لا. كلشي كاين الحل ليه، ولكن خاص الانسان ما يخليش حتى يفوت الحال، تيفوت الفوت عاد نوضوا نقولوا اش غادي نديروا اش ما غاديش نديروا. دونك حتى لهنا وكملات الحلقه ديالي، كملات المعلومه اللي كنت بغيت نوصل. واي سؤال عندكم، اي حاجه نقدروا نديروا لايف ونهضروا على كل حاجه بغيناها اون ديتاي. تسولوني كيف ما بغيتوا، فانا نقدر نجاوبكم. واللي ما عرفتاش نسول عليها بيان سور ونجاوبكم عليها، ما كاين حتى شي مشكل. كلنا تنتعلموا، كلنا تنستافدوا منكم وتنستافدوا من ريوسنا، تنستافدوا من الناس اللي حدانا. ماشي مشكل نسولوا، ماشي مشكل نعرفوا، ولكن المهم هو نقتنعوا ونتعلموا وما نبقاش شي حاجه قدامنا مضبه. خص كل شيء يبان ونعرفوه. علاش لا؟ الحمد لله دابا كل شيء موجود، الانترنت موجوده. كاينين الناس اللي تبارك الله عليهم عندهم ما يقولوا، نسمعوا ليهم، نهضروا معاهم. علاش لا؟ كنا تنتعلموا، ما كاينش مشكل. دونك خليتكم على خير. شكرا لكم، شكرا للدعم ديالكم، شكرا للميساجات ديالكم، وشكرا على التفاعل ديالكم وعلى الاستماع ديالكم ليا وعلى التشجيعات لكم ليا. شكرا بزاف، خليتكم على خير، نهاركم مبروك.